रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अख़वान احنا شوف دحين نسوي خبز براठा. دحين هذا صار حرارة، هذا ايش اسمه، نسوي فوق براठा. شوف كيف دحين يجي. هذا جبنا حليب طازة حق جاموس، هذا 2 كيلو. احنا نجيب 140 روبية زي 4 ريال. شوف كيف هذا دحين، هذا سوي سمن كيف يطلع الدخان ويطلع النار حتى. شوف بعدين نسوي براठा، هذا كله دخان يطلع دحين 100. براठा جوا خبز يعني حط بطاطس داخل، بطاطس جاهزة دخل جوا. دحين هذا سوي براठा باكستاني روتي، زي يعني يقول خبز جوا طعام بطاطس، مرة حلو. هذا طعام حقه مرة كويس. هذا شوف، هذا بطاطس هنا سوينا عجينة حقه، هذا ندخل جوا الخبز. هذا سمن شوف حق جاموس، هذا سوينا فوق هذا. دحين نسوي براठा، هذا كويس. دحين شوف ان شاء الله دحين يطلع منظر كويس مرة زي ذهبي. هاي بريني. هذا خلاص دحين جاهز خبز. شوف سوينا فوق سمن جاموس اصلي زي بري، هذا سمن ما في زيت، هذا اصلي سمن حق جاموس. دحين شوف كيف منظر مرة حلو. هذا خبز دحين جاهز. هذا اكل مع شاهي مع حليب. السلام عليكم.